بسم الله، السلام عليكم. عندنا هذه فيها صبيغه الكحله هنايا 38، وعندنا هكذا صبيغه ال vert دير 43 هنايا في هذا ال box، واللي راهي تخرج تاع 38. مرحبا بكم في اي وقت وصحة عيدكم. 38. وعندنا هنا نقلبوا له les bons قبل ما يخرج. Bien sûr. عندنا هنا نقلبوا numéro boucle، ال numéro تاعو تاع ال prix، واش من ال prix، وهنايا خلص 100,000 باش يقعد هنايا، ومن بعد يروح لل dépôt l'hangar واحد اخر باش ما يعرف بلي هذه سلعه مبيوعه. دوك لا ما تخليش هنا، تخرج هكذا من هنا تروح ال numéro 9، box numéro 9، عطي له هذا، عطيهم له كاع هو يدبر راسو، ومن بعد يعطي لك كواغط من النص وخليها. شوف صبيغه هكا 38 الحاج، وصبيغه الخضراء 43. السلام عليكم. Les prix هنايا الحمد لله ما شاء الله، يعني هذا تاع 38. شريت منه، هذه شريته دوك راح نديه من هنا نعطي له ال bon باش يقاردي مع اللي مبيوعين، و les prix bien. هذا برا تصيبه واحد بالك تقريبا 5.5 6، كل واحد شحال يبيع لك. كاينه رحمه ربي الحمد لله هنا، mais برا الله يهدينا وخلاص.